الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير خلق الموت والحياة وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا وأرض العظيم ورفع السماوات الذي قد أعطى من ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها للناس وحفظناها من عذاب الذين كفروا بآياتنا الآخرة قالوا من يدخل الغيب كلما أوتي فيها موج سألهم فضلا سبحانه يا المسلمين قالوا لا مطيع على النبي صلى الله عليه وسلم قالوا وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في المعتدين فاعتذروا من يكفروا بالعقاب إن الذين يخلقون القوم لنجرهم مغفرة الله للمتقين أحسنوا قولكم أن يدرك أموالكم بذات الصدور فلا يعلم الأرض وهو الذي هو الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذكورا ومحيوم ولكن جعله بالليل وإليه النشور أعلمتم من في السماء أن يمسك الأرض وإلى النور أعلمتم من في السماء أن ينزل عليكم على الأرض ولقد نزل من قبلهم من كان كثير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ما يمسكن إلا الرحمن إنه لا يستطيع هذا الذي وجدوا لم يخلقوا من دون الرحمن إن الله فإنا في غرور أما هذا الذي يخلقه من الله الذي يهدي ويحكم أفمن يهدي ويقبل على وجهه هذا أمن يهدي به على صراط مستقيم قل هو الذي يهداكم ويعلم على الصراط والهدى أبي الله قل هو الذي لا من السبيل ويقول لا أسمع من كل صالحين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فأنا أنظر به وقيل هذا الذي كنتم قل عليكم إن أنزل الله معي وحفظا ومن يريد الكافرين من عذاب أليم فهو الرحمن الرحيم وعليه توكلنا فنستعرض من رسول الله قل عليكم إن أصبحتم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من شر الناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ما كان محمد إنما أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਮੌਕੇ ਦਿਵੇ ਰਾਤ ਵਕਤ ਤੱਕ ਕੋਈ ਨਾ ਲਿਆ ਸਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੋਵੇ